Bonjour tout le monde et soyez les bienvenus. Aujourd'hui, je suis en train d'expliquer un peu le cours ou bien les deux torseurs des liaisons mécaniques. C'est le torseur cinématique et le torseur d'action mécanique ou bien le torseur statique. Et bien évidemment, on va discuter un peu le PFF ou bien le principe fondamental de la statique. قبل يعني ندرج باش بنادم يفهم مزيان. قبل ما نبدا في الفيديو ولا كنتي اول مره تشاهد القناه فما تنساش تابونا والاهم هو البارطاج ما بين الدراري afin باش تعمل فائده ان شاء الله. بون قبل ما نبدا اول حاجه نرجعوا شويه لي نوسيون دو توrseur. توrseur كما عارفينه واحد توrseur كيلكونك تي فكيكون معرف واحد النقطه ا et bien évidemment le repère. Bien. Aussi, le torseur, qui que soit le torseur qui me canne, ce qu'on a une résultante et le moment. Et voilà, faites attention هنا. علاش حيت هاد لي ريزولطونط هادي راه كتمثل لو موفمون ترانزلاسيون. حيت حنا اش قلنا بان بياس مثلا واحد بياس 1 بي 1 بارابور ا بي 2 راه سوا غدير mouvement rotation soit mouvement translation. Voilà. Alors torseur ce qu'on a de résultante هي اللي كتمثل لينا translation. هاد ار هاد الريزولطونت هي اللي كتمثل لينا ترانزلاسيون. حيت علاش شنو هي الريزولطونت هي بحال قلتي واحد الحاجه كتبقى تجر لينا فيما مشيتي كدير بارابور هذيك ار دايما ديك ار كتبقى جاره لك في اي نقطه مشيتي ليها في داك لو بلان مثلا راه كاينه ديك ار الوغ هي كدير ترانزلاسيون كتبقى تدور في المكان هذا كدير ترانزلاسيون. فوالا الوغ ام دو ا supposons qu'on a deux forces. Supposons qu'on a par exemple deux forces. Maintenant, on a deux forces par exemple. F1 دايره هوك و F2 دايره هوك. الرسم مزيان. الوغ F2 غادا هوك وهذه غادا هوك الوغ غتأدي الروتاسيون ديال هاد الجسم اس. الوغ كنسميوه بانه عندنا واحد لو كوبل لانه هذا غيدي الروتاسيون ديال لو كو اس. هذا لو كو اس. فوالا maintenant ندخلو اوتوماتيكمون ديريكتومون لي تورسور متعلقين بلي ليزون اللي ديجا دويت عليهم في الفيديو الاولاني. بيان نبداو بليزون غليسيير. هو الشكل باش تفهموا مزيان اش قلنا حنا بغليسيير. قلنا بان غليسيير عنده واحد يعني كيدير اون سول ترانزلاسيون سويفون لاكس. هنا مثلا في الحاله هذه عندنا لاكس اكس سويفون اون اكس. الوغ اون ا اون ترانزلاسيون سويفون لاكس اكس. فلا جيتي وبغيتي تحط التورسور سينيماتيك التورسور سينيماتيك اش كنحطو فيه لي موفمون اللي عندنا. يعني داكشي اللي كيتحرك لي موفمون اللي عندنا يعني دوك لي دوغري ليزون اللي عندنا لي موفمون اللي عندنا. فوالا فهنايا اش درنا ديجا قلت لكم بان تورسور هنايا تورسور سينيماتيك كتكون بيان قلنا لو تورسور سينيماتيك اش عنده الريزولطونت هي اوميغا وعنده لو مومون سي في و في بالمتر par seconde. C'est-à-dire que linéaire
ياك بما انها لينيير راه غتدي لنا ترانزلاسيون. هذه هي الحاله اللي كاينين في لي تورسور تقريبا كاملين كتلقى بان الريزولتونت هي اللي كدير لنا ترانزلاسيون والمومون هو اللي كيدير لنا الروتاسيون الا في ميكسكوز الا في حاله التورسور سينيماتيك فكتلقى العكس. يعني كتلقى الريزولتونت هي اللي كدير لنا الروتاسيون الريزولتونت اوميغا وكتلقى لو مومون في هذه الحاله فيتيس لينيير كدير لنا ترانزلاسيون. اي بيان اون روتور هنايا فهمتوا المقطع دابا البلان. فإلا جينا هنايا عندنا اون vitesse linéaire suivant l'axe x. vitesse linéaire suivant l'axe x هو l'axe x. bien فغنجيو نحطو الفيتيس ها هي. كيفاش غندوزو من تورسور سينيماتيك؟ فباش ما يكونش الفيديو طويل نحاول نختصر شويه. فباش ندوزو من تورسور سينيماتيك للتورسور داكسيون ميكانيك او بيان تورسور ستاتيك فيكفي اننا هاد لي كومبوزونت اللي عندنا نول كنردوهم يعني ولا بطريقه اخرى لي كومبوزونت اللي عندنا في التورسور سينيماتيك كان انوليوه في التورسور ستاتيك. بيان ايفيدامون عندنا مثلا هنايا عندنا نقولوا بان عندنا كومبوزون اخرى هنايا يعني تندوزو شي ليزون اخرى ماشي مشكل خدموا بليزون بدليزون بدل شحال كتساليوها ويحن الله. عندنا في الوغ هنا راه بحال قلتي عندنا هنايا هذه كتمثل لنا ترانزلاسيون. الوغ راه فاش غنبغيو نتحولوا من تورسور لتورسور راه هادو خاصنا نقلبوهم. اول حاجه خاصها تقلب هادو فوالا غنجيو نقلبوهم. فوالا هناش عندنا هذا مثلا في 3 زيروات الوغ هنا غيرجعوا كاملين ها هما. هنا عندنا في وجوج زيروات الوغ هنايا نحطو ديك في نحطوها زيرو والباقي غيرجع. اي بيان ندوزو البيفو فيت اتونسيون بيفو غليسون راه كاين فرق. البيفو راه كيكون غير روتاسيون واحد يعني هنايا راه لاحظتوا راه كاينين هاد لي سيركليبس هادو اللي حابسين هاد البارتي روج ما تخرجش ما تجليساش يعني حابسينها بلاصه وحده. الوغ انها ممكن دير هي لا سول موفمون كي بو الفي سي لا روتاسيون autour de l'axe هنايا لاكس اكس بيان سور tu m'excuses لاكس اكس فوالا. فإلا جينا هنايا اش عندنا روتاسيون يعني هنايا عندنا ترانسلاسيون هنا روتاسيون يعني ما بدلنا حتى لعبه. بيان ما بدلنا حتى لعبه يعني هنا كانت عندنا ترانسلاسيون هنا عندنا روتاسيون. هنا ترانسلاسيون غتحول هنا تولي زيرو هادي بيان سور حتى هي غتحولها تولي لنا زيرو. يعني راه الغيغل راه وريتها لكم ديجا هو انه يكفي اننا كنشونجيو هاد لي بلاص نتاع هادو وكان انوليو لي كومبوزون اللي عندنا باش نلقاو التورسور ستاتيك. بيان بيفو غليسون فباش نختصر شويه بيفو غليسون بحال بيفو مي هو كيدير الروتاسيون وكتزاد الكومبوزون بحال قلتي جامع ما بين جامع البيفو غليسون راه هي البيفو بلس الغليسون يعني راه غيكونوا عندك لي دو كومبوزون وهنا راه باينه اللقطه. بيان اون باس الغوتول هنا الغوتول باش نمثلها هو انه غتاخذ واحد سيلندر وغتسد من تحت هنايا وغتلوح فيه واحد البيه بحيث ديك البيه يعني هاد السيلندر غيكون قد البيه فديك البيه ممكن دير لي روتاسيون كاملين يعني ممكن الدور سويفون اكس سويفون ايغريك سويفون زد يعني فيما دورتي ديك البيه غدور. بيان ولكن في لي ترانزلاسيون ما يمكن دير حتى ترانزلاسيون. بيان داكشي اللي جينا هنايا لقينا لي كومبوزون كاملين تاع لي روتاسيون كاينين. باغ كونطخ لي كومبوزون دو ترانزلاسيون نيا اوكين كومبوزون فوالا. فهنايا ديجا قلت لكم بان الروتاسيون كيكون في التورسور كيكون هو الريزولتون مي هنا كيتقلب المومون. فوالا هنا عندنا الفا بيتا غاما الوغ هنا غيتانولاو وهادو ديجا مانولين
غيرجعوا لي كومبوزون. فوالا ندوزو لينيير انولير. لينيير انولير راه بحالها بحال لينيير، ولكن هنا بحال قلتي كتانولي لنا واحد الموفمون اخرى. الوغ هنا اش ممكن يدير هذا؟ راه ممكن يدير لي روتاسيون كاملين، حيت بحال البيه اللي قلنا في تيو، ولكن داك التيو قطعناه في واحد البلاصه ودرنا تيو طويل، الوغ راه غتزادك واحد الترانزلاسيون. بيان ها هي ديك الترانزلاسيون اللي تزادت. بيان جو بونس تو اي كلير. بيان نوتي بيان، هاي نوتي بيان، نوتي بيان. وهذه غيقل غتفيدكم بزاف في انكم تحولوا مون طورسور. يعني باش بنادم ما كيبغيش يحفظ بزاف، باش مكسكول بنادم ما كيبغيش يحفظ بزاف، يعني الواحد هو اللي يختصر شويه. هو انه مثلا عندك غنسمي هذا طورسور سينيماتيك. اش عنده اوميغا، وهنا عنده لا فيتيس، وعندنا تي نسميها تي ستاتيك. فاش عنده واحد الريزولتونت وعنده لو مومون. فباش نتحولوا من هنا لهنا راه هذا كيجي هنا وهذا كيجي هنا، يعني كنديروا المقلوب، يعني كنقلبوا الريزولتونت هي مومون، كنقلبوا مومون ريزولتونت. بيان اون باس لا بويبلون راه باين. مثلا هنايا راه هاد المساحه هادي ولاش كتسمى امها الكلب هادي، راه ممكن دير ترانزلاسيون سيفون لاكس اكس، ممكن ديرو سيفون لاكس ايغريك، مي ميمكنش ديرو سيفون لاكس زد. ما يمكنش تبعد من هاد الحمراء هادي، حيت لا مشات حيدات من فوق الحمراء راه ما تبقاش ليزون. بيان ou la seule rotation qui peut le faire c'est هاد الروتاسيون سوفون زيت، ممكن تدور هاد المشافه هادي بحال هكا. بيان فها هي الروتاسيون اللي كاينه، وها لي دو ترانزلاسيون. بيان البونكتويال راه غتاخد غير ستيلو وتحطو فوق ورقه مثلا ولا شي فوق دفتر، راه غتبان لك اللقطه بانه راه ممكن يدير يمشي فين ما ديتيه، الا ما يمكنش دير ديك ترانزلاسيون سويفون زد، حيت اون فوا غدير ترانزلاسيون سويفون زد ما غتبقاش ليزون. الوغ الواحد الكومبوزون الوحيده اللي ما كانش هي اللي سويفون زد. فوالا الوغ ندوزو الاليكويدال هي اللي بغيت نهضر عليها بزاف. هاد الاليكويدال هادي حيت هي هي اللي كدير لنا مشاكل بزاف. الاليكويدال هو انه راه كتجي، يعني خاصك تلاحظ بان هنايا كاين واحد لو با. مثلا ناخذ الفيسي كرو، راه داك الكرو باش يدوز من سنه لسنه، راه ضروري كيدير واحد البا، يعني كيضرب واحد الدوره، كيدير واحد لو با. فاش كيدير ديك لو با الوغ راه كنقولوا بانه اليكويدار، يعني راه الترانزلاسيون اي الروتاسيون راه il se fait en même temps، راه كيداروا في نفس الوقت، ولكن بريسيزمون راه ما كيداروش في نفس الوقت، يعني راه كتكون بيناتهم واحد لو با، يعني ديك لو با هي اللي كديكالي لك الترانزلاسيون او على الروتاسيون. فوالا فاش كنجيو كنحطو طورسور سينيماتيك راه هما حطيناهم، قلنا بان روتاسيون و ترانزلاسيون ميمطون، مي هنا لا لاحظتوا راه قلنا بان في ايكال لامدا فوا اوميغا، حيت باش ندير واحد الفيت هنا، حيت هذه هي في، باش نلقاو هاد في راه ضروري هادي خاصها تدور واحد جوج مرات مثلا، عاد تحرك هادي مثلا على حسب الفيس كيدير، على حسب داكشي السنينات وهذا ايتترا، والعكس. يعني اون فوا مثلا هادي الا بغينا نتحولو للستاتيك راه غيولي لنا موان بيان سور. بيان لينيير ريكتيلين جو بونس هادي كلير. لينيير ريكتيلين ما فيها حتى شي لعبه اللي تشرح علاش. مثلا هذا راه ممكن يدير لنا ترانزلاسيون سويفون اكس، ترانزلاسيون سويفون ايغريك، ترانزلاسيون سويفون زد نو، هيا ميمكنش.
راه اون فوا دير ترانزلاسيون، راه عرفتي علاش ما كنديروش ترانزلاسيون؟ حيت مثلا بغيتي دير ترانزلاسيون راه هي ان هاد السرقه هادي تبقى تهزها بحال هكا تحطها، راه الا اون فوا تهزها راه ما تبقاش ليزون بينها وبين الحمراء. بيان الوغ والغوطاسيون كاينه غوطاسيون سويفون ايغريك، ممكن دير روتاسيون تدور بحال هكا وتجي هنايا روتاسيون سويفون ايغريك، ممكن دورها سويفون زد، روتاسيون سويفون زد، ولكن سويفون اكس نو با بوسيبل. بيان روتول ا دوا، هادي راه هاد الغوتول هادي راه بحالها بحال الغوتول الاولى اللي درنا، ولكن هادي كان انوليو واحد هذا، كان انوليو واحد اش كيتسمى ربي السلامه، كان انوليو واحد الغوطاسيون، كان انوليو هاد الغوطاسيون سويفون ايكريك، يعني انه كنديرو هاد السنه هادي باش تحبس لنا هادي ما تبقاش تمشي لنا سويفون ايكريك. فوالا ماتنون اون باس ندويو شويه على لو برانسيب فوندامونتال دو لا ستاتيك. فلو برانسيب فوندامونتال دو لا ستاتيك راه يعني راه لو تو كلشي عارف هذا البرانسيب هذا. البرانسيب اش كيقول لك بانه واحد الجسم واحد لو كو اس باش يكون اون ايكيليبر راه خاص لا سوم، هي لا سوم دي تورسور ابليكي، يعني مجموع القوى المطبقه عليه خاصها تكون نيل باش نقولوا بان هذا الجسم هذا راه متوازن. خاص لا سوم كنا كنقولوا مجموع القوى اتيكال زيرو. هنا دابا كندويو على لي تورسور، حيت يعني تورسور يعني راه ولاو دي ريزيستانس ولاو دي كوبل. ممكن مثلا جسم واحد تلقى عليه كوبل، تلقى مثلا ترانسلاسيون روتاسيون ايتترا. فوالا بيان ندوزو لواحد ليكزامبل اللي ديجا في مي قلت نعاودو. غراف ستركتور غندوي عليها في فيديو اخر ان شاء الله. مي ماتنا لي انتريسي هو كيفاش غنطبقوا البي اف اس على هاد لو روبيني لو فان روبيني. باش تطبقوا اول حاجه راه واحد الايطاب بعدا il faut isoler le corps، خاص ايزولي لو كور. هنا خاصنا ايزولي مثلا هاد راه ما يمكنش تايزولي. علاش؟ حيت لاصق في لو باتي، لاصق مع الارض، نقولوا مثلا لاصق مع الارض، لاصق مع لو باتي ما يمكنش تحركو. بيان الوغ اشنو اللي بقى كيتحرك؟ بقات لنا هاد الثلاثه هادي بيان، وبقات لنا هاد جوج، بقات لنا ثلاثه و جوج. يعني علاش ثلاثه؟ في طونسيون هاد الثلاثه هادي راه كتطبق عليها هاد الترانزلاسيون هادي، كيطبق عليها الواحد هاد الان هادي كتطبق عليها ترانزلاسيون. وكاينه هاد الفورس، يعني كاين واحد التورسور دي فورس اكستيريور هاد اف دو زد. اون بليس كو سا كاينه هذا كاينه هاد لي ليكويدا اللي كاينه هنايا ما بين 2 و 3. فإلا جينا نطبقوا مثلا بي اف اس سو مثلا 3 اون او، راه ضروري مثلا راه غنديرو لا سوم دي تورسور ابليكي على هاد الثلاثه هادي ايتيغالا تورسور نول. وهنا لي تورسور اللي مطبقين عليه راه مطبقين نديرو سيتادير كو غتعطينا هو تورسور ستاتيك ندير اس 1 على 3 بلس بلس تورسور 2 على 3 بلس تورسور هذا تورسور تاع ديك اف زد، يعني داك التورسور اللي مطبقين يتيكالا زيرو. و غنعوضو هذا ديجا راه غتكون هادو كنقصدو بهم لي تورسور ستاتيك، هادو راه لي تورسور ستاتيك، تورسور ستاتيك. هذا ديجا في ديجا غتكون مخرجو، هادي ديجا غتكون مخرجو، وهذا ديجا غتكون مخرجو. فهنايا شي واحد مثلا يبغي يسولني كيفاش كنعرفوا واش غتكون هنا موا ولا بلس. هنا غترجع لو غراف
هادشي كيرجع لو غراف. مثلا هادي اللي كنتي مسميها انت ال 3 1 راه خاصك تشوف يعني ان 3 كتطبق على ان. يعني انت خاصك تشوف في الديبار انت اش داير، واش الان اللي كتطبق على 3 ولا 3 اللي كتطبق على الان. فالا كنتي داير في الجراف ستركتور بان ال 3 ال 31 ياك، غتجي هنايا مثلا ال 31 يعني 3 اللي كتطبق على ان. فالا جيتي ودرتي تي 1 سور 3 راه خاصك دير موان، حيت موان تي 1 سور 3 راه ايتيغال ا تي 3 سور 1. Voilà. Et voilà, on s'arrête là. نتمنى يكون عجبكم الشرح بيان سور، وما تنساوش الا كان عندكم شي سؤال ولا شي حاجه راه انا موجود بيان سور، سواء في فيسبوك سواء في انستغرام سواء في اي بلاصه. بيان ايفيدامون ما تنساوش تابوناو وتبارطاجيو الفيديو ما بين الدراري صحابنا، حتى انا راه يطالب بحالكم. اي فوالا، نتمنى يكون فاتكم الشرح ديالي ان شاء الله. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.